السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير. اليوم النهار الأول في رمضان، كنتمنى تكونوا كاملين غلبتوه ما يغلبكمش. انا بعدا راه غلبته ما يغلبنيش، نتريني معاه وندير معاه اي حاجة ما كاينش مشكل. مزيان الانسان يفيق يتموتيفا يتحرك بعدا، ما يبقاش جالس خامر عطيها النعاس. تحركوا جريو حاولوا ديروا شوية sport، رمضان راه مزيان sport، الله يخلي لكم الصحة. اليوم 19 فبراير 2026، قبل ب10 ايام نهار 9 فبراير 2026، طريق l'autoroute النمرة SS 613 في جنوب ايطاليا كانت مسرح الفيلم هوليودي ما يمكنش. السطو المسلح، واحد الجماعة كبتوها تما، حبسوا l'autoroute، ما بنادم اللي غادي ما بقاش غادي واللي جاي ما بقاش جاي. والهدف ديال هاد الجماعة هما يبراكي واحد الشاحنة فورغونيطه ديال الفلوس، الملايين ديال اليورو، جاي من برينديزي وغادي ليتشي. ولكن اللي ما كانش بنادم متوقعها هو السيناريو ديال هذيك الفلوس غيبقاو في بلاصتهم، اورو ما يتهش من تما، والعملية غادا تفشل مع احباط الجماعة. بدون اسئلة يلا ندخلوا نيشان نتفرجوا في الفيلم. مع 7:35 ديال الصباح كانت الفورغونيطه غادا في الطريق ديالها اللي مولفه ديما كدوز منها. الشيفور ديال الفورغونيطه اللي هازه الفلوس الملايين ديال اليورو بانت لي واحد الطوموبيل دوبلات، ولكن ما بانت ليه شي حاجة anormale، حس بشي حاجة ماشي وراه vrai كاين تما plan ماشي هو هذاك. اش غادي يوقع؟ غير دوبلاتو ديك الطوموبيل داز شي دقيق ويلقى راسو مدورينو 5 الحديدات، يعني 5 طوموبيلات. الطوموبيلات هادو كاملين مسلحين، دوروه وبراكاوه. فورغونيطه ديال الفلوس تبراكات، كانوا كيبانوا فحال الطوموبيلات ديال البوليس، ولكن هما راهم ماشي بوليس، ممثلين مجرمين مكبتين، ها غاديين شو يمثلوا فيلم هوليودي تما. مع 47 دقيقة بالضبط ديال الصباح وقفت الشاحنة ديال الفلوس، braquage بدا. دوك المسلحين يعني الممثلين اللي كانوا راق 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 خرجوا وبداو كيتيروا في السما، كيرشوا شلي القرطاسه سيدي، بنادم ركبوا الرعب. l'autoroute SS 613 مبلوكيا، بحال كيقولوا ليهم راه حنا هنا. بصفة عامة بنادم ركبوا الرعب. وسط ديك الفيلم ديال الاكشن المهاجمين مشاو كيحطوا قنابل في الباب اللوراني الخلفي ديال الشاحنة منين المدخل ديال الفلوس، اللي الهدف ديالهم كانوا يحلوا الخزنة الفلوس باش يسرقوا الملايين ديال اليورو. ولكن اللي ما كانوش عارفين بان هذوك الملايين ديال الاورو حاميهم واحد الجهاز ذكي، ما كانوش ضاربين ليه الحساب كاع. اللقطة اللي تحطات هذيك القنبوله في الباب ديال ال coffre اللوراني باش يتهز الباب يتشتت، هذاك النظام الذكي بدا الخدمة ديالو. سميتو هذا النظام هذا IBNS. IBNS مختصره ديال Intelligent Banknote Neutralization System. هاد IBNS هو المسؤول على الرغوه، كيطلق لي يا سيدي واحد الرغوه ولا فحال فيها الحجر ديال البيطون. اللقطة اللي حسوا المجرمين بان ما بقاش يعني الفيلم الهوليودي غادي شي يكمل التصوير ديالو، قالوا ناري على plan يكون الفلوس اصاحبي قدامنا صافي. تعانكشت العملية، الفيلم ما بغاش يكمل، المخرج انسحب، حتى هما انسحبوا. ولكن ملي يهربوا ما يهربوش على خاطرهم. علاش ما هربوش على خاطرهم؟ كانت الشرطة الايطالية القوات الكاريبينيري وصلوا لعين المكان. بعد ما وصلهم بلاغ باطلاق النار تما في هذاك ال quartier ديال طريق SS 613 l'autoroute، وبداو كيتشايروا مع بعضياتهم. الكاريبينيري تما كيشيروا، مساخط الوالدين الاخرين تما كاين الله يعطيك صحيحتك، شدوا فيهم جوج. ال plan ما مشاش كما كان خاصو يمشي. هنا كيبان بان دوك المساخط الوالدين كانوا تابعين الشاحنة ديال الفلوس، ولكن صدقاتش ليهم العملية، فشلات. ايوا هنا كيتطرح سؤال اللي هو واش كاين هنا شي تسريبات داخلية من الجهاز ديال البنكه؟ وفي التحقيقات الاولوية بينت بان هذوك المساخط الوالدين كانوا اخترقوا شبكة نقل الاموال باش خداو تسريبات من تما ديال الشاحنة، معاياش كتمشي ومعاياش كتجي واين وقيته والساعة والدقيقة وشحال هازه حتى ديال الفلوس واقيلا. ولكن اللي غريب هو كانوا هذيك المساخيط الوالدين عارفين الدقيقة اللي غادا تكون فيها الشاحنة في هذيك الطريق SS 613 بالضبط، حيت راه لاحظتوا راه ال doublage بدا مع 7:35 دقيقة، ال braquage تبراكا مع 47 دقيقة. ولكن واخا فشلت العملية كيبقى عاوتاني سؤال واحد اخر، واش هاد العملية هادي واخا فشلات واش غير تمهيد لشي عملية عاوتاني اخرى؟ ما نعرف، واقيلا جربوا الرغوة واش خدامة ولا ما خداماش، اي BNS هيلقاو ليه الحل، دبروا عليها. وكيفاش قدروا حتى يمثلوا هاد الفيلم الهوليودي على الصباح الباكر بطريقة معقدة؟ علاش اختاروا ديك الساعة بالضبط ديال الصباح؟ وحتى لدابا باقا ما كاينش شي مصدر موثوق، ركزوا لي على الموثوق، كيبين السمية ديال هذيك المافيا شكون هي بالضبط. غير باش تعرفوا، فديك ال quartier بالضبط اللي تمثل فيه داك الفيلم الهوليودي كاينه واحد الجماعة اللي معروفة Sacra Corona Unita، اللي معروفة بمافيا الرابعة، Quarta Mafia. وغنعاود نقولها، ما كاينش شي مصدر موثوق كيقول السمية ديال ديك الجماعة اللي مثلوا ديك الفيلم الهوليودي. في الاخر كانت 5 المليون يورو في بلاصتها ما تحركاتش. الممثلين من ديك الجماعة فشلوا في المهمة ديالهم، تشدوا منهم جوج اللي باقي ما قالوا السمية ديال هذيك المافيا. ولكن واش كان الفشل ديالهم؟ باش يطوروا من ريوسهم المرة الجاية. ولكن باش دير في بالك بانه راه عملية السطو على هذيك الشاحنات صعيبة ومعقدة. هنا كيعكس لينا القوة ديال التكنولوجيا فين وصلات، هربات ما داو تا اورو. تخيل انت ها رغوه خسرت الفيلم كامل. السؤال الحقيقي كيبقى، واش غادي نعاودو نشوفو شي فيلم هوليودي بحال هذاك ديال ال braquage في المستقبل؟ تهلاو.